يتصاعد التوتر بين موسكو ودول الناتو على خلفية الحرب الروسية الأوكرانية التي مضى على اندلاعها نحو 3 أشهر، حيث لا يقتصر تبادل الاتهامات والتهديدات بين روسيا وبريطانيا على المستوى الرسمي، بل وتطور لتهديدات علنية بتدمير بريطانيا نوويا ومسحها من خريطة العالم. ورغم حصار دول الناتو لروسيا بأكثر من 150 رأس نووي، فإن قيصر الكرملين لديه منظومات دفاعية نووية صممت خصيصا لاستهداف الصواريخ النووية الفرط صوتية والعابرة للقارات، نستعرضها لكم عزيزي المشاهد في هذا الفيديو. منظومة الدرع الروسي نودول. تاريخ التصنيع. بدأ السوفييت العمل على تطوير منظومة مضادة للصواريخ البالستية والنووية منذ أواسط الخمسينيات، وكانت أولها هي منظومة A المسلحة بصواريخ في 1000 والتي نشرت عام 1956. أثبتت تلك المنظومة وقتها قدرات هائلة على استهداف الصواريخ البالستية، ونجحت في إحدى التجارب بتنفيذ اعتراض ضد صاروخ R-12 السوفيتي البالستي الذي تم استخدامه كهدف، وكانت هذه أول مرة يتم فيها إسقاط صاروخ باليستي في العالم. وأصبح تاريخ 4 من آذار من كل عام يحتفل به كيوم لقوات الدفاع الصاروخي الروسية. مواصفات منظومة A. تعتمد المنظومة على صواريخ V1000 التي يصل مداها حتى 300 كيلومتر، وارتفاعها الأقصى يصل إلى 28 كيلومتر، وسرعة الصاروخ في المرحلة الثانية بعد انفصال المعزز تصل ل5 ماخ. الصواريخ تم تزويدها برؤوس تحتوي على 16,000 شظية من كرات كبريت تكنسدن التي يمكنها خروق الدروع. يتم توجيه صواريخ المنظومة بموجات الراديو من خلال كمبيوتر الرادار دوناي 2، والذي كان يعتبر سوبر كمبيوتر في زمنه، وكان يمكنه تنفيذ 40,000 عملية في ثانية. أداء منظومة A لم يكن مثاليا، حيث كان الاعتراض يتم داخل الغلاف الجوي، ولم تكن المنظومة قادرة على التعامل سوى مع هدف واحد. منظومة A35. المنظومة الأحدث هي A35، تم تطويرها عام 1958 بهدف صنع منظومة قادرة على اعتراض عدة أهداف بوقت واحد، وعلى أن يتم الاعتراض خارج الغلاف الجوي، وأن تكون صواريخ المنظومة مسلحة برؤوس نووية. وقد يتساءل البعض لماذا يتم تسليح منظومة اعتراضية برؤوس نووية؟ السبب في ذلك هو لتوسيع دائرة الاستهداف، حيث ينفجر الرأس النووي للصاروخ بعد إطلاقه بالقرب من الصواريخ المهاجمة، محدث موجة انفجارية حرارية هائلة كفيلة بتدمير صاروخ أمريكي يحمل عدة رؤوس نووية بضربة واحدة جراء قوة الانفجار النووي في طبقات الجو العليا، بدلاً من استخدام عدة مقذوفات لكل رأس مهاجم. اكتمل تطوير منظومة A35 بنهاية عام 1967، وتسلحت بصواريخ من نوع 5V61، ودخلت الخدمة القتالية عام 1971 بعد تجاوز المنظومة عدة تجارب حقيقية. صواريخ 5V61 التي تعتمد عليها المنظومة تتكون من مرحلتين، الأولى تعمل بالوقود الصلب، والثانية بالوقود السائل. مدى هذه الصواريخ يصل حتى 400 كيلومتر، وارتفاعها الأقصى غير معروف، وسرعتها القصوى وصلت حتى 4 ماخ، ويمكنها التعامل مع أهداف سرعتها حتى 17 ماخ، ما يعادل 5 كيلومترات في الثانية. تعتمد الصواريخ في توجيهها على تيار آلي خلال مسارها، مع تلقي أوامر تصحيح لإحداثية موقع الهدف من رادار داناي 3M الذي يصل مداه حتى 2500 كيلومتر. منظومة A35 قادرة على اعتراض حتى 8 أهداف من اتجاهات مختلفة أو من اتجاه واحد، وكان معدل الرمي لها صاروخين لكل هدف واحد. تم تسليح صواريخ المنظومة برأس نووي بقدرة 3 ميجاطن، وكان المفروض أن تتم عملية الاعتراض خارج الغلاف الجوي، ولاحقا زودت صواريخ المنظومة برأس نيوتروني بقوة 20 كيلوطن فقط. صمم العلماء الروس مكونات هذه المنظومة لتكون مقاومة للنبضة الكهرومغناطيسية التي تتولد عند حصول الانفجار النووي للصواريخ خارج الغلاف الجوي.
لكن مع إدخال الولايات المتحدة لصواريخ بولاريس للخدمة في نهاية الستينيات والتي كانت تطلق من الغواصات، أصبحت المنظومة السوفيتية غير قادرة على القيام بمهمتها، حيث كان الصاروخ الواحد من نوع بولاريس الأمريكي قادر على حمل 3 رؤوس نووية، أي أن غواصة أمريكية واحدة قادرة على إطلاق حتى 48 رأس حربي، ما يعني أن كل منظومات A-35 المنتشرة حول موسكو لن تكون قادرة على صد هذا الهجوم من غواصة واحدة. منظومة A-135. التطور الكبير لصواريخ بولاريس الأمريكية دفع السوفييت عام 1971 لتطوير منظومة جديدة أكثر قدرة على التعامل مع العديد من الأهداف بوقت واحد، مع رادارات أقوى قادرة على تمييز الأهداف الخداعية من الحقيقية وبمناعة عالية ضد التشويش. فتقرر البدء بتطوير المنظومة الجديدة وقتها A-135. تعتمد هذه المنظومة في عملها على طبقتين من الدفاع الصاروخي، الأولى خارج الغلاف الجوي تستخدم صواريخا من نوع 51 T6 والتي لدى الناتو باسم جورجون، والثانية للدفاع الصاروخي ضد الصواريخ التي تفلت لداخل الغلاف الجوي وتختص بهذه الطبقة صواريخ 53 T6 والتي تعرف لدى الناتو باسم غازال. مواصفات منظومة A-135. كما ذكرنا في السابق، تعتمد المنظومة على صاروخين، الأول هو صاروخ جورجون 51 T6 وهو الصاروخ الأبعد في المدى للمنظومة الروسية المضادة للصواريخ، وهو مخصص لمهام الاعتراض خارج الغلاف الجوي. يصل مداه حتى 1500 كيلومتر وارتفاعه حتى 800 كيلومتر، بينما تصل سرعته حتى 7 ماخ. يملك جورجون توجيها بالقصور ذاتي إضافة لتوجيه بأوامر التصحيح من رادار النيران. تميزت هذه الصواريخ بمقاومة عالية لنبض الكهرومغناطيسي، حيث يقوم الكمبيوتر الداخلي في الصاروخ بإخماد نفسه عند المرور في منطقة إشعاع، ويقوم قبل ذلك بحفظ سجلات مساره وبيانات الهدف ومساره، وبعد تجاوزه للمنطقة المشعة يقوم باسترجاع البيانات ومتابعة مساره حسب أوامر توجيه رادار النيران، ويعيد حساب موقعه وموقع الهدف في حال انقطاع الاتصال مع الأرض بناء على بياناته قبل الانقطاع، بالإضافة لأهدافه من الصواريخ الباليستية يمكنه إسقاط الأقمار الصناعية. يحتاج صاروخ 51 T6 وقتا لتجهيزه يصل إلى 3 أيام ما بين تعبئة الوقود وتركيب الرأس النووي وإدخاله في صومعته. رأسه الحربي النووي بقوة تصل ل3 ميجا طن، ولاحقا تم تخفيض قوته ل20 كيلو طن، وذلك لتخفيض قوة النبضة الكهرومغناطيسية التي يمكن أن تؤثر على عمل منظومة A-135 بصواريخها وراداراتها. بدأ تسليم صواريخ جورجون 51 T6 لقوات الصواريخ الروسية عام 1990، وفي عام 1995 دخلت منظومة A-135 للخدمة بشكل كامل في عدة مواقع في محيط موسكو. صاروخ غازال 53 T6 هو صاروخ الطبقة الثانية في منظومة A-135، ومهمته إسقاط الصواريخ والرؤوس الحربية التي تتجاوز طبقة الغلاف الجوي باتجاه محيط موسكو. يتميز بسرعة عالية جدا تصل ل17 ماخ بمدى يصل إلى 100 كيلومتر، ويستطيع بلوغ ارتفاع 30 كيلومترا. صنع جسم غازال من التيتانيوم ورأسه النووي بقوة 10 كيلو طن مصنوع من السيراميك لمقاومة الحرارة التي تسببها سرعته العالية جدا. سبب سرعته العالية هو محركه النبضي العامل بالوقود صلب، الذي يقوم بحرق الوقود بسرعة الصوت تقريبا. الرادار وأنظمة الرصد. عصب منظومة A-135 هو الرادار دون 2N الذي استغرق بناؤه من عام 1979 حتى عام 1981، وانتهى تركيب جميع معداته واختبارها عام 1986. استخدم في إنشائه 30,000 طن من المعادن و50,000 طن من الخرسانة و20,000 كيلومتر من الكابلات. يغطي الرادار 360 درجة، ويبلغ قطر الهوائي الخاص به 18 متر، وشكله على هيئة هرم مقطوع الرأس.
عرضه في الأسفل 130 متراً وارتفاعه 35 متراً وعرضه في الأعلى 100 متر. عقل هذا الرادار مكون من 4 سوبر كمبيوتر من نوع إلبورس 2 قادرة على تنفيذ مليار عملية في الثانية الواحدة، ويمكنه تتبع الأهداف الباليستية من مسافة تصل إلى 1000 كيلومتر ومداه الأقصى يصل إلى 3700 كيلومتر. في عام 1996 أجريت تجربة استطاع خلالها الرادار كشف هدف بمساحة 5 سنتيمتر مربع من مسافة 800 كيلومتر، وحسب بعض المصادر الروسية فإنه قادر على توجيه حتى 100 صاروخ اعتراضي لأهدافها. منظومة A235 نودل. بعد انسحاب أمريكا من معاهدة صواريخ المضادة عام 2002 قررت القيادة الروسية البدء في عملية تحديث عميق لمنظومة A135، لكن هذا التحديث كان بطيئا للغاية، وحسب الروس كان متأخرا عن المخطط له ب5 سنوات وربما أكثر، وحتى بعد انتهاء عملية التحديث كان سيكون محدودا بمنطقة موسكو فقط ولن يحمي كل الأرض الروسية. ولمواجهة هذه المشكلة بدأ العلماء الروس بتطوير منظومة أحدث تحل محلها، خاصة أن صواريخ 51 T6 تم إخراجها من الخدمة بدءا من عام 2006 حتى عام 2010، وأصبحت في المخازن قيد الخدمة الاحتياطية. كما أن صواريخ 53 T6 انتهى عمرها التخزيني وهو 10 سنوات في حاوياتها، وتم تمديد عمرها حتى 15 سنة أخرى. المنظومة الجديدة A235 سرية وقيد التطوير، ولم يعرف تفاصيلها حتى الآن، وكل ما نشر عنها هو توقعات لما ستكون عليه مع قليل من المعلومات. وفيما يلي عزيزي المشاهد نذكر المعلومات المنشورة عنها في بعض المواقع العسكرية. ستكون متعددة الطبقات أيضا مثل منظومة A135، وستغطي حتى ارتفاع 750 كيلومتر، وستكون متنقلة أو جزء منها متنقل لتغطي كل الأراضي الروسية. سيتم تزويدها بصواريخ حديثة من طراز 53 T6M. المنظومة الجديدة ستكون قادرة على تنفيذ اعتراض غير نووي للصواريخ الباليستية، سواء عن طريق تدمير الأهداف بالاعتماد على الطاقة الحركية أو باستخدام تقنيات أخرى، بالإضافة إلى أن بعض الصواريخ ستحتفظ بتسليح الرؤوس النووية. كما ستكون صواريخ منظومة S500 إحدى طبقات منظومة A235، وسيتم تحديث رادار دون 2N إلى مستوى أعلى وإضافة سوبر كمبيوتر جديد من نوع إلبروس 3M. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، برأيك هل تستطيع منظومة الدرع النووي نودل التصدي لأي هجمات نووية محتملة تستهدف الجيش الروسي؟